لو سمحت لو سمحت، ايه؟ هو انا لو اتعلمت البرمجه ممكن اشتغل او الاقي شغل بسهوله؟ ممكن تشتغل وممكن تبقى صاحب شركه كمان. تعال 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 اوريك، تعال اوريك. فخلينا نرجع للنقطه اللي كنت بتكلم فيها. المرتب قد ايه عشان ما الناس تبقى المرتب قد ايه؟ يعني الناس داخلين اكيد انا عشان كنت يسمعوا متوهك بس الحته دي. يعني. مجال البرمجه على فكره مجال وظائف كتيره جدا. حلو، مش بس الديفلوبر، هنتكلم عليها كمان شويه. بس يعني المتوسط بتبدا من 8000 جنيه ل 12000 جنيه لو انت يعني لسه خبرته مش قويه. 3 سنين. تمام. بتبدا معاك من 12000 جنيه اب تو 25000 جنيه. لو انت بقى حد ادفانسد جدا وحد معدي بقى السبع 8 سنين، لا ممكن بقى من 1500 ل 2000 دولار، يعني 156000 جنيه. صحيح. ده بياخده. انت ممكن تقول ايه ده هيعملوا بيه؟ لا بيعمل بيهم محتاج تاني يعني. يعني فانت ما لقيتش شغل، طب انت ممكن تصنع الشغل بنفسك. انا بصراحه فكرت من 5 سنين عملت منصه اسمها منصه معارف. المنصه دي هي فور فري بالكامل. بتقدم ايه؟ بتقدم ان هي